روح روح لسكيكدا روح. اخويا العزيز، انا ما هدرتش معاك اخويا، واش حاب توصل من الاخر؟ قولها هذا حبيب خويا العزيز. انا ما هدرتش مع العزيز خويا، درت معاه قال لك غدوه الصباح انا ونجي ونفريوها. كان على رياض هذاك خويا تاع كامي. انا وعليا قولها. فهمت اخويا؟ خير يتخلك انا وهنا مش مشكل. ومن بعد كمان سكيكدا نروح لجيجل. عاد يتكلو هو اللي يروح ما يجيش نتاعو، لا ما يجي مع عمي ناصر هذا. او قلت له يجيب لي الخمسة ريترات نتاع الزيت زيتون، قال لي والله ما كاين العام هذا، والله ما صالحاش. قلت له تكذب، والله دي زيت زيتونه وكاين. وروح لتما، من تما روح للبجايه. قرا تيميمون يا. اه، روح تيميمون. زوج كيبغوا الزولات يا، تقول له انت تعاود دير الغير ياك، الله يبارك، الله يبارك، واش تدرس؟ روح سوق راس. مريقلس.